السلام عليكم. محاضرتي الأولى على قناتي على اليوتيوب ستكون حول 10 tips for perfect bonding before composite restoration. الحقيقة أنه دائما بلاحظ من خلال بعض التساؤلات من الزملاء أنه هناك بعض القصور في معرفة بعض الجوانب التطبيقية فيما يخص البوندينج ايجنت in dental clinic. المحاضرة إن شاء الله ستتضمن 10 نقاط تمثل مراحل تطبيق البوند عمليا، وبالتالي الوصول لأفضل نتائج ممكنة، وأيضا التغلب على بعض المشاكل اللي تتعلق بالبوند، منها حساسية الأسنان بعد الحشوات، أو تلون الخط الفاصل بين الحشوة والسن باللون الأبيض، أو سقوط الحشوات، أو أحيانا بعض اللبس اللي بيحصل لدى الأطباء إنه أي جيل من البوند نستخدم وأي نوع تخريش نستخدم. فخلونا نتعرف على العشر نقاط هذول إن شاء الله يوصلونا لأفضل نتائج وأفضل طريقة عمل فيما يخص البوندينج. خلينا نبدأ. خلونا نبدأ الجزء الأول اللي راح يتناول 5 مراحل قبل تطبيق البوند. تيب 1 أو الخطوة الأولى في عمليات البوندينج قبل الكومبوزيت ريستوريشن هي الإيتشينج. من المعلوم طبعا أنه احنا نستخدم فوسفوريك أسيد 37%. هون بدنا نميز بين نوعين من التقنيات المستخدمة في الإيتشينج: التوتال إيتش والسيلكتيف إيتش. والحقيقة أنه من الخطأ أنه نحن دائما نلجأ لطريقة واحدة، أو أنه نستخدم التوتال إيتش مع أنماط بوند حديثة مثل الجيل السابع والثامن، أو نستخدم السيلكتيف إيتش مع البوند اللي هو الجيل الرابع والخامس. الموضوع ليس يعني اختياري، بل هو يخضع لقواعد واعتبارات علمية. ما أريد أن أوصله للزملاء هو نحن في حال قررنا استخدام بوند من الجيل الرابع والخامس لا يحوي إيتشنت في التركيب البوند نفسه، بهالحالة نحن محتاجين نستخدم طريقة التوتال إيتش، بمعنى نحن بنخرج المينا والعاج. وفي حال قررنا استخدام بوند من الجيل السادس أو السابع أو الثامن، فنحن بهالحالة ممكن نستخدم طريقة السيلف إيتشينج أو السيلكتيف إيتشينج. بطبيعة الحال السيلكتيف إيتش محبذ على السيلف إيتش، لأنه كثير من الستاديز أكدت أنه عملية التخريج فقط بالبوند بالإيتشنت الموجود في البوند غير كافية على مستوى الإنامل، هي كافية على مستوى الدنتين. ومن هون اجت فكرة انه نحن نعمل سيلكتيف ايتشينج. راح نشوف التفاصيل. بالنسبة للتوتال ايتش حنعمل ايتشينج 15 ل 20 ثانية للإنامل، متبوع ب 10 ل 15 ثانية للدنتين والإنامل سوية، ما بنخرج السيمنتم طبعا. في حالة سيلكتيف ايتشينج نحن بنخرج فقط الشريط الإنامل، ما بنخرج وما بنعمل ايتشينج للدنتين، بغرض انه نحن نحصل على ايتشينج للانامل يدعمه فيما بعد الايتشنت اللي موجود في البوند او في السيلف ايتشينج بوند. طبعا في استخدمنا مثلا، وهذا من الاخطاء اللي يفترض تجنبها، في حال استخدمنا توتال ايتش مع بوند موجود فيه ايتشنت مثل الجيل السابع، فنحن عمليا عم نعمل تخريج زائد او ايتشينج زائد للعاج، وبالتالي هذا أكيد رح يسبب انهيار للشبكة الكولاجينية، تأثر البوندينج، وبالتالي أيضا حصول هايبر سنسيتيفيتي في التيث أفتر ذا ريستوريشن. بدي أشير هون بالنسبة للسلكتيف إيتشينج إنه كتير مساعد إنه نحن نستخدم التيب الأرفع اللي هو باللون الأزرق اللي أنا شرت له بالسهم، بغرض إنه نحن فعلا نحقق إيتشينج على مستوى شريط الإنامل فقط، بعيدا عن الدنتين. التيب 2 أو المرحلة الثانية من مراحل تطبيق البوند هي الإريجيشن. نحن بعد ما خرجنا محتاجين إنه نعمل غسيل، والحقيقة هي العملية هي عملية سنسيتيف ومهمة جدا، لأنه عدم إجراء بشكل مناسب هو مسؤول بشكل أساسي عن وجود فرط حساسية بعد تطبيق الحشوة، وأيضا يسيء للبوندينج أو لقدرة أو قوة الارتباط. الإريجيشن يتم بتيار ماء وليس ماء وهواء، لأنه بعض الزملاء بيخبرني إنه هو بيستخدم ماء وهواء، وهذا الأمر مو كويس، لأنه ممكن يؤدي لإدخال الإيتشينج ضمن التيوبيولز، وبتصير صعب إنه تنشال. ومن هون نحن لازم نعمل تيار ماء باستمرار
والمدة هي تكافئ أقصى زمن تخريج طبقناه. وبالتالي لو نحن اشتغلنا توتال ايتش فمحتاجين 30 ثانية غسيل، ولو عملنا سيلكتيف فاحنا محتاجين 20 ل 25 ثانية عملية غسيل. الخطوة الثالثة أو التيب 3 هي بعد ما عملنا الايتشنج، بعد ما عملنا غسيل، فاحنا محتاجين نعمل التجفيف. وهون في كونسيبت كتير مهم وكتير بيغيب عن بعض الزملاء، هو الدراي والوايت بوندينج. الحقيقة نحن لما بنعمل توتال ايتش فاحنا عملنا ايتشنج للدنتين. هون نحن محبذ انه نحافظ على ترطيب العاج لما بنطبق البوند، وهي العملية حساسة وصعب ضبطها. ومن هون نحن بنقول انه في حال استخدمنا التوتال ايتش ممنوع نعمل تجفاف زائد اللي نحن كلنا بنعرفه بتيار هواء لحتى نحصل على المظهر الطبشوري للإنامل، لانه هذا حتما راح يعمل لي كولابس للكولاجين تبع الدنتين، مما ينتج عنه انه بتضعف كتير قدرة الارتباط. فالمطلوب لما اعمل توتال ايتش اني احافظ على الترطيب، بمعنى اني انا بعمل تجفيف الاسفنج. بعد هيك نحن بنطبق بوند باساس كحولي او ايثانولي، وبالتالي مع التوتال ايتش نحن لازم نستخدم بوند باساس كحولي او ايثانولي. والكحول او الايثانول هو بيتكفل بعمليه تجفيف الماء المتبقي بالدنتين وبيندخل داخل التيوبيولز تبع الدنتين، وبالتالي بيعطيني ارتباط اكبر. في حال نحن استخدمنا السلكتيف ايتش هون نحن محبذ ومطلوب انه نعمل تجفاف كامل، لانه اساسا انا ما عملت تخريج على الدنتين، فما عندي خوف من انه تنهار شبكه الكولاجين. بهي الحاله نحن بنعمل فعلا تجفاف بشكل قوي بحيث نحصل على المظهر الطبشوري للمينا. وبعد هيك بنستخدم بوند باساس مائي، لاني انا محتاج بوند عنده قدره ترطيبيه يدخل داخل الدنتين، وكانه نحن حافظنا على العاج الرطب في طريقه التوتال ايتش. مهمه جدا اذا انه في حال توتال ايتش نحن نستخدم ويت بوندينج، وفي حال نستخدم سيلكتيف ايتش فاحنا بنعمل دراي بوندينج. وكثير من الستاديز اكدت على هذا الموضوع وحكت عنه، وممكن الرجوع لها للي بيحب. التيب 4 او المرحله الرابعه او الخطوه الرابعه من خطوات عمل بوندينج بشكل ممتاز هي خطوه التعقيم. فاحنا بعد ما عملنا اتشينج، بعد ما عملنا غسيل للفوسفوريك اسيد، وبعدين نحن عملنا التجفاف بالطريقه الصح، فهناك خطوه تعتبر اوبشنال، يعني ممكن انه نتجاوزها، بس الحقيقه انها مفيده. تعتمد على وضع كلور الهكسيدين 2% لمده 1 دقيقه. هذا الاجراء الحقيقه كثير من الستاديز ذكرت انه بيؤدي لانه تثبيط انزيم بيفرز كولاجين العاج بعد ما نعمل له ايتشنج، وهذا الانزيم هو الام ام بي. الام ام بي للاسف انه هو انزيم بيؤدي لتكسر كولاجين العاج، وبالتالي على المدى البعيد بيؤدي لانه يحصل تآكل مائي للبوند، وبالتالي قصر عمر البوند. الكلورهكسيدين وفق كثير دراسات ما ادى لزياده في قوه الارتباط، على عكس الايديتا اللي اظهرت قليل من زياده قوه الارتباط، لكنه مثل ما قلت هو اهميته في تثبيط انزيم ام ام بي اللي بيفرز الكولاجين العاج، وبالتالي اطاله عمر البوند. هون بدي اذكر نقطه اللي هي البعض بيعتبرها كمان اوبشنال بهي المرحله، هي تطبيق ال NaOCl او الهيبوكلوريت الصوديوم. في جدل حول هي الخطوه بين فريق بيجد انه من المحبذ ازاله طبقه اللطاخه او السمير اللاير، وانه هذا بيؤدي لارتباط افضل مع الدنتين، بين البوند والدنتين. وبين فريق آخر يقول بأنه بالرغم من أنه هذا الأمر فعلا بيزيد قوة الارتباط، لكن الأكسجين المتحرر أثناء تطبيق ال NaOCl بيؤدي لتثبيط عملية الكيورينج، وبالتالي في جدل عن هذا الموضوع. وكمان في عندهم اعتراض ثاني، وإنه أو ادعاء ثاني، إنه تطبيق الهيبوكلوريت الصوديوم بيؤدي لحصول تقلص للكومبوزيت أكثر من المعتاد، مما يؤدي لقوة تبعده عن السن أكبر، وبالتالي هذا ممكن يضعف الارتباط أكثر مما يحققه من الناحية المجهرية بزيادة ادخال البوند في قنيات الدنتين. الخطوة الخامسة أو التيب 5 هي ما قبل تطبيق البوند.
المراحل الأخيرة من قبل تطبيق البوند تتضمن أول نقطة هي أنه نحن علبة البوند لازم نرجها بشكل جيد لحصول لضمان حدوث تجانس مكونات البوند وعدم فصل المذيب عن باقي المكونات، وبالتالي لو طبقنا قبل الرج فممكن نحصل على تركيب بوند مو متجانس، وهذا طبعا بيأثر على خواصه. الأمر الثاني هو دونت بريس. لما نجي نحن نطبق البوند يفترض أنه نترك قطرة البوند تنزل من البوتل بشكل فري من دون ما نحن نضغط بيدنا لإجبارها على النزول، لأنه هذا الأمر ممكن أيضا يؤدي إلى أنه نحن نحصل على كمية مذيب أعلى من المعتاد في قطرة البوند اللي حنطبقها. آخر شيء إنه لازم نحن نستخدم البوند مباشرة، ولذلك ينبغي إنه نحن ما نحط البوند ضمن الديسبنسر الخاص لتطبيق البوند إلا حين تطبيقه مباشرة منعا لتبخر المذيب وبالتالي تأثر خصائص البوند. كانت هي أول 5 تيبس في محاضرة 10 تيبس فور بيرفكت بوندينج. إن شاء الله في الجزء الثاني حنتابع 5 تيبس تتعلق بعملية تطبيق البوند نفسها. تابعوني، لا تنسوا الضغط على زر المتابعة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أتمنى أن تكون المحاضرة أعجبتكم، والسلام.